السلام عليكم بونجور ميز امي. اليوم انا جيتكم باش نعطيكم ان موديل تاع نهضر عربيه وفرنسي. هو درس لغه فرنسيه، يقدروا هادو المواضيع يطيحوا لكم في الشهاده. نعطيكم لو غاسيز، لا فيولونس اللي نهار اليوم، ونكملها ان شاء الله بمواضيع اخرى ممكن تطيح لكم في الشهاده، كما نقولوا لي برودكسيون اكريت، التعابير كما يقولوا باللغه العربيه. نبداو باول موضوع لو غاسيزم. لو غاسيزم، نعطيكم واحد المقدمة تقدروا ديروها في قاع المواضيع تجيكم الشابة. كما يقولوا فهمتوني. لو غاسيزم، هذه المقدمة لازم تحفظوها. إيير، راني نكبر لكم الكتيبة باش تشوفوا. إيير أليكول، إيير أليكول، أمس في المدرسة. ان ديالوج، ديالوج بمعنى ان ديالوج حوار. سي ديغولي، جرى. سي déroulé. Un dialogue s'est déroulé كما يقولوا دار، حوار دار. entre بين أمين وسمير. أمين et سمير. إذا لاحظتوا أعزائي المشاهدين راني نهضر عربية وفرنسي. كاينين بعض الناس مسكن تلاميذ ربي ما قدرهمش كما يقولوا، ما عطاش نعمة الفهم لك على التلاميذ. كاينين تلاميذ يفهموا، كاينين لا. انا راني نعطيكم دوكا موضوع تفهموه، نهضر لكم عربية ونشرح لكم فرنسي. قلت لكم الأمس في المدرسة حوار دار بين أمين وسمير في موضوع راسيست. دوكا نهضرها لكم فرنسي. hier à l'école un dialogue s'est déroulé entre أمين وسمير، ما كملتهاش. au sujet du racisme. هذه مقدمة سيزم، نعطرها لكم باش تشوفوها شابة. قلت لكم عفوا عذرا تأخرت بعض الوقت. هذه هي مقدمة لازم تحفظوها. au sujet du racisme، يقدر تكون عندكم موضوع لا فيولونس تكتبوا au sujet de la violence. فهمتوا؟ هذه بمساعدة من عندي. نبدأ. مثلا عذرا، قلت أعيد مرارا وتكرارا، ليس لدي هاتف يصور مليح. ما كتبتي راي شوية من هكا معليش نقولها لكم بهذه الكلمة، معليش سمعوني كيفاش راني نهضر. الكلمة اللي نهضرها عاودوا اكتبوها نتوما بيان. نبدأ. لو راسيزم، دايما ال ماجيسكول. لو راسيزم، العنصرية. سي ان ميفي، سي ان ميفي. ميفي كما يقولوا والله ما الكتاب اللغة العربية كما يقولوا حاجة ماشي مليحة. ان ميفي دقيقة دوك نشرح لكم. ان ميفي كي ديغراد، dégrade notre société. Notre société. Un méfait, c'est le racisme العنصرية. c'est un méfait qui dégrade notre société. كما يقولوا عمل غير مرغوب فيه، اللي يحطم منا لا سوسيتي نتاعنا، المجتمع. نكتبوا من بعدها جي. أمين. جي سي ان فيرب دو بارول، il faut نديروها. ونديرو هنايا مطا. مطا خطر حوار. جي أمين من بعد وقت مطة أخرى. هذه لازم المطات في الحوار، خاطر آه موضوع هذا في فرنسي حوار. جو سوي، أنا داكوغ، راني داكوغ افيك توا، معاك. افيك توا. ريبوندي سمير. ريبوندي سي ان فيرب دو بارول. سمير. سمير. ça nous empêche de vivre en harmonie. empêche، empêche يجبد. كما يقولوا يصطاد، كاين لو فيرب empêche يصطاد، وهذه empêche اللي راني حنكتب فيها يجبد.
empêche de vivre يجبدنا باش نعيشو vivre en harmonie. هذه كلمة والله ما نكذب عليكم، لا في سعادة ولا كما يقولوا متحابين. vivre en harmonie. ديزولي راني رحت دقيقة جبتها موضوع راني كاتبته في الانترنت. لو راسيزم، العنصرية. Hier, à l'école, في المدرسة, un dialogue s'est déroulé entre Amin et Samir. حوار جرى أو دار بين أمين وسمير au sujet du racisme. موضوع على sujet تاع العنصرية. العنصرية c'est un méfait qui dégrade notre société، حاجة مسيئة للمجتمع تاعنا. دي أمين attends دي أمين. Je suis d'accord avec toi, répondit Samir. Ça nous empêche de vivre en harmonie. Oui, effectivement, il encourage la haine entre les gens. عذرا أنني مشرح. oui, effectivement, ماشي مطلقا، كما يقولوا مسرح حاله. il encourage la haine، يشجع الإساءة. نعطيها لكم مصطلح والله ما عرفتها باللغة العربية، يطلق بين زوج تفرقة. la haine entre les gens. Mais que doit-on faire pour lutter contre ce phénomène؟ لكن ماذا يجب أن نفعل لمحاربة هذا الفينومين؟ Il faut montrer aux jeunes، لازم نبينوا لي جون تاعنا qu'on est tous musulmans، نحن كلنا مسلمون. qu'on est tous algériens، نحن كلنا جزائريون. et qu'on a une histoire commune. متحدين. Tu as raison، عندك الحق. Nous devons sensibiliser les gens pour vivre ensemble en paix. لازم نسنسيبيليو لي جون باش يعيشوا ensemble en paix. نتنقلوا دوكا الموضوع الثاني، لا فيولونس. سمحوا لي شويه في البدايه راني بديت كانت عندي ورقه بصح ديزولي بديت نكتب فيها نقولوا نسيت. لا فيولونس كموضوع العنف. hier à l'école un dialogue s'est déroulé entre Amine et Samir au sujet de la violence. هذه المقدمة قلت لكم لازم نديروها كاع بدلوا غير لو سوجي. ابدا. لا فيولونس سي ان ميفي كي ديغراد نوتر سوسيتي. جي امين، العنف حاجة مسيئة تدمر المجتمع تاعنا كيما لو راسيزم. جو سوي داكور افيك توا ريبوندي سامير. سا نوز امبيش دو فيفر اون هارموني. هذه نفس الجملة. وي il encourage la haine entre les gens، نفس الجملة. mais que doit-on faire pour lutter contre ce phénomène؟ نفس الجملة راكو تلاحظوا. il faut montrer aux jeunes que le dialogue، لا هذه جملة والو. il faut montrer aux jeunes que le dialogue، الحوار، تشوفوا معايا، que le dialogue est la meilleure solution clairement، الحل الأنسب de régler، باش نريغليو tous les désaccords، كما يقولوا accord désaccord، الانفصالات d'une manière pacifique، بطريقة سلمية. Tu as raison، nous devons sensibiliser les gens pour vivre ensemble en paix. نقولكم بمعاد آخر، إلا شتوني باش تدعموني نتوما باش نزيد نكمل ندير معاكم مواضيع أخرى. إذا شتو بلي نعرف نشرح ديروا لي، إذا كش حاجة ما فهمتوهاش ديروا لي كومونتير نزيد نشرح، ولا نحبس التفلسيف تاعي هو ماشي تفلسيف بصح كاينين بعض الناس ما يحاولوش، معليش حطوا لي في كومونتير باش نحبس. وإذا عجبتكم ديروا لي اشتراك وإن شاء الله بكل جديد. إلى اللقاء حلقة مقبلة إن شاء الله. au revoir.